من هو محمد الخضير الحموتي؟ هو مغربي ارتبط اسمه ارتباطا وثيقا بالثورة الجزائرية. لقد كان الخضير الحموتي من أبرز داعمي الثورة في الجزائر. استضاف قادتها في منزله بمنطقة بني نصار قرب مدينة الناظور. لقد كان الخضير الحموتي يلقب بالجندي الإفريقي، لكنه لم يلقى الاهتمام الإعلامي اللازم يليق بدوره في هذه الثورة. فالكثير يجهل من يكون هذا الرجل بسبب تجاهل المؤرخين الرسميين في الجزائر وطمس دوره في ثورتها ضد الاستعمار الفرنسي. وهذا ليس غريبا على الجميع، فالجزائر تنكر وبشدة وفي أكثر من مناسبة بأن يكون للمغرب دور في هذه الثورة. لكن تاريخ خضير الحموتي يكشف أن بيته في بني نصار كان مقرا لمقاومين جزائريين كبار كبوضياف وبن بلة وبومدين وعبان رمضان، الذين كانوا يترددون على منزله حيث كان دائم الاستقبال لهم، كما أنه وضع أمواله وشبكة معارفه وسفنه في خدمة الثورة الجزائرية، وذلك عبر توفير الأسلحة للثوار انطلاقا من مدينة مليليا. وقال نجله الخضير إن والده كان يعرف جيدا من أين يحصل على الأسلحة بفضل شبكاته في إسبانيا وجبل طارق، وكانت سفينته فيكتوريا ومليل 1 ومليل 2 تعمل على نقل الأسلحة للجزائريين مجانا. ولم يقتصر دور محمد الخضير الحموتي على الدعم فقط، فقد كان حاضرا في مؤتمر الصمام السري الذي عقد في شهر آب أغسطس من عام 1956، كما شارك في تشكيل الحكومة المؤقتة للجمهورية الجزائرية. وأكد نجله أنه كان بإمكان والده الانضمام إلى الحكومة التي قادها فرحات عباس لو وافق على التخلي عن جنسيته المغربية. بعد حصول الجزائر على الاستقلال عام 1962 قرر محمد الخضير العودة والاستقرار في المغرب، لكن اندلاع حرب الرمال بين المغرب والجزائر عام 1963 جعله يعود إلى الجزائر، حيث انتهى به الأمر مفقودا فيها، ولا يزال مصيره مجهولا حتى الآن. لكن منزله ببني نصار لا زال يشهد على الدور الذي قام به في ثورة الجزائر، والذي أقل ما يقال عنه أنه نواة الثورة الجزائرية. هو الدار فين كاين تينعس، هذيك الدار نيت، هذيك البيت الدار نيت.